مدينة طنطان البوابة الثانية للأقاليم الجنوبية، مدينة تتكئ على كتف الحاضر وتتنفس لغة التاريخ. إن الذاكرة والمقدس تجعل من هذه المدينة مساراً لالتقاء الصلحاء والأشراف ورجال المقاومة وجيش التحرير الذين ضحوا من أجل هذه المدينة الصامدة وحمايتها من السقوط في براثن الاستعمار الأجنبي. تاريخ لا ينسى لا زالت تعيش من أجله مدينة طنطان وأهلها الطيبون الذين إذ جلست معهم سيحكوا لك واقع هذه المدينة التي تموت يوما بعد يوم. مدينة طنطان لا وجود فيها لأي مقومات اقتصادية تشير إلى مسايرتها للتنمية، فشوارعها صورة حية مليئة بالفراغات توحي لك منذ الوهلة الأولى بوجود مشاكل وإكراهات تعيشها هذه المدينة في صمت. شبابها وشيبها متخمون بهموم كثيرة جلها يتمحور في عدم وجود أبسط مكونات العيش الكريم: السكن الغير اللائق وتصميم البنايات بدون أي دراسة مسبقة لمكان بنائها، إضافة إلى مشكل الصرف الصحي الذي يقض مضاجع الساكنة منذ سنين، وعدم توفير فرص شغل للشباب، وعدم إشراكهم في التنمية التي كان من المفروض أن يكونوا هم من يقودها. وكما هو معروف الشباب هم الدعامة الأساسية لتقدم كل المجتمعات، فحرام ثم حرام أن يتم إقصاؤهم بهذا الشكل. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله العظيم. فقد حان وقت التغيير، وليشمر الجميع عن سواعده من أجل التغلب على جميع المشاكل والإكراهات، فالتغيير بأيديكم أنتم أيها الطنطانيون. صوتوا لمن يلامس طموحاتكم وتطلعاتكم، ولتضربوا بيد من حديد على سماسرة الانتخابات، فقد ولى عصر شراء الذمم. فمن يبيع صوته كمن باع نفسه، ومن باع نفسه قد باع وطنه، والتاريخ لا يرحم. مرت انتخابات تلو الانتخابات، والطنطان لا زالت على ما هي عليه. من المسؤول؟ من المسؤول غيرك أيها الطنطاني؟ لا تمنح صوتك إلا لمن يستحق، أيا كان اسمه أو انتماؤه، فالإنسان المناسب في المكان المناسب. لا وألف لا لورثة الكراسي، لا وألف لا لورثة الكراسي،
فهذا عصر التغيير. نناشدكم بالتغيير وبروح الغيرة على الطنطان، فهي تستحق منكم أنتم أبناؤها وأهلها كل التقدير.